دازت 5 سنين باش داو ليا ولدي، 4 كل عقيقة كنضمها عام من عمرو. دابا عنده 5 سنين. قربي لي هذيك الكسعه لهذا الشيء. شنو الزواج هذا هذاك يا ميرا؟ لا راجل كيموت من بعد شهر وكيتبعو الولد. واسكتي. كان شي مرقدي وسيدي. وجدوا بنتي كامله. العشيه تروحي بلاد رجلها. ما بغيت سمعت غريب. شي راه غير حاضر. واخا سيدي. كانك بحال العوان قولي ديال الصبيان زرقين ومعطوبين غير رجل الاخرى اجداك شي شجر انتي مراه ماشي معزه من الفوق تيبان ليا كلشي صغير كي داير ما شافوا حد بنيتي قالوا لي تاجر حجرته ثقيله في البلاد ولكن مسكين حتى هو مات ليه المراه داك المرض الملعون الله ينجينا وينجيك بنيتي خلات له البنيه عندها 7 سنين جوجني براجل عمري ما شفته ورسل لي ندارو بحال شويه د الهم اللي تفك منه وقال لي عندك ترجعي العروسة إلا رجعت بحال العصيدة إلا بردت ما يأكلها حد وخرجت من الحبس ولحت مرايا كل شيء إلا ولدي هزيته معايا في شوني في العقيق اللي انضبط كانت البيبان مسدودة ما كاين لا تلقيه لا زغاريد هادي غير هجالة زيدي بنيتي مالك وقفتي زيدي
كيقولوا الوالا صدق على قد العروسة. كنت صغيرة وكل شي كيبان ليا كبير وزين وكيخلع، وتفكرت خيط الحرير، خيط الحرير ملس رطب ولا يني كيجيف. هادي دار الحاجة ام سيدي اسماعيل، انتي وسيدي اسماعيل داركم في الجهه الاخرى. سيري سدي الشراجب وحيدي الملاح في مساحه النشير. مريضه وما مريضه حتى مرض ما بيا، مالكم اش كاين داخلين بها حسي مسي ياك ما معيوبه؟ سيدي اسماعيل ما بغاها راجل، والفرح مشى مع لالا شام الله يرحمها. انا جابي الله جاب هاد البنيه باش تقابلو بنتو كنزه. ويلي تانتيا لالا كنزه عندها اللي قبلها، انا سمعتنا انت تقول بلي ترزات في ولدها غير تولد وداموا الامانه امانته، والبنت مسكينه ولات بحال ممسوسه. هي على ما فرحتي هادشي كله فرحتي هادشي وانت ما عرفتيش وسربي راسك خلاص دير الفطور لسيدي اسماعيل. واخا واخا لالا واخا، وكون حي كان دراعك من ضوء لسانها نهار وما طال وهي تلالي بحال البرطان يشرب من الخصه ويبات في عرسه سرسريه غزالي. لانا مالكي مع الكبسه يكمل عروس؟ ايوا الطبق مغطي ما عرف حداش فيه. ايوا لا واه لا واه نانا قلت لكم ميشا ولا بالحق العصيده البيته من سعد البن حامد. ايوا الا كان راجلي راضي اش دخلك بيناتنا يا القاضي؟ ويلي وانا مالي هم بحرام. هو بنيتي نتلاكا تقول خود الشمس من تحت الغيم وخود البنت من تحت الضيم. وحطوني في بيت كبير سقوفو عالية وشراجمو مسدودة وبعيدة. واش دير راسك باش تشوفك الحاجه ولبسي الزرق؟ تعجبني الزرق. وشفت الراجل معفر وبايع بالغلا وعزيز عليه الزرق، انا ما كنحملش الزرق. وسط سكات العينين الحاضية مورا السارية سمعت صوت ديال واحد البنية تفكرت ولدي قلت لك ما تخرجيش للبرد واش قلت لك شي حاجه زيدي الدم داك زيدي الدم نوضي
كيف؟ قلي ولا طول ما جاك شيء لالا شمال الله يرحمها كانت طولة وتجريده ويلا حتى انت ببركتك الكسوه غير قشابه الزين راه في الساكن ماشي في المسكن لالا شمال الله يرحمها كان عزيز عليها الزرق كان كيجيها كيحمق ايوا حتى انت قدري واتيك ويلي يا لالا انت مريضه الخضر يجي معك اكثر الناس كيحساب ليهم بلي لباس هو اللي كيزين بنادم الله يرحم الولا اللي قالوا الزين عزوم ولا انا واخا يكون في درباله وانا تنقول اللهم درباله والقلب صافي ولا قلب عايف ومخبي في توب وافي عزيزي عليا الكحل الله لا لا اش بينك وبين شي كحل هنا كحل ايامك الكحل كيخبي مولاها وكيدوزو مستور ولا هنا تيغم العين اللي كتشوفها لا لا شوف انت مازال صغيره خصك تلبسي الالوان وتفرحي براسك القشابه الملونه كتفوج على مولاها ما تيعجبنيش بزاف الطويل حيت تنتضطر فيه ايوا لا وانت قصيره الطويل ما يجيك شي سيتك والقصير ثاني مازالين شي المراه المجوجه سيدي اسماعيل عزيز عليها الجلايل والسوالف سيدي بلاتي غديروا لي السراول ياك ايوا لا واه المراه ما كدير سراول الا كانوا تحت الحوايج بوحدهم غادي تولي تباني بحال السلوكيه ما عليك لا سر لا ملح المراه لا عزها بالشعر طويل والعين الكحله والجلايل المقفضه ايوا بصرا ولا رجال كلها في سوقه ماشي تيقولوا المحرات للراجل والمنجج للمراه الحاجه شكاي هاني جبت لاله الصغيره قولها ادخل زيدي زيدي ادخلي مرحبا مرحبا بنتي سلم على امك الحاجه الله يرضى عليك قلتي اسماعيل ما كتشبه لغيتها بنت عدنان الله يرحمها الله يرحمها وما عرفنا لا ميته ولا حيه موت احسن من حياتها عين بتعلق ديما حامض وما خصنا عنب كيف شتي وغيت تسناك حتى تقطفو علاش هذا الكلام اللي اسم البدان حاجه وما كعلق صحيط الراس ولسان اللي مصبق المضه بحال الفاس غنخليكم لحتي تنسى اللي كله عسل العروسه احنا جبناها لك كوني على راحتك انا ديما مرتاحه الحمد لله كيت اللي حطات برجة اللي خطفالي وهي سخونه نورت الدار بك الحاجه الدار منوره بك ولدي وبارستك هذا الرجل الله يعطينا ببركته كيخسروا الغنم ويبكي ولدك مالك مزيره وقطع فيك النفس ها قولي شكون اللي اختار لك هذه القشابه هذه دادا ثور دادا ثور عاش كتعرف من دوق التواول انتيا قلت لكم ايشا كيخصك توب خفيف اللي يلبسك ماشي كفنك وتنقولوا لها نانا ثور ماشي دادا الله هادي شبا كتوقض هاكي جربيها لا لا الله يرضي على بنتي كتسبق لا باش تشري راحتها علاش تزوجتي ولدي هما اللي زوجوني حزموني ورزموني ولا تعولوا عليا كنت بحالك في ما حطيتني كتلقيني بحال الامانه وكنت ظريفه ما كنت تبعي بحد انا ما كنت ظريفه ما والو
غير كنت شادة وقري، كل شي حقر عليا وغسل عليا يديه، وانا اني نصبح عليه نمسي عليه. حتى لواحد النهار كنت كنطلن فوق السطح، هاد الصور فيا متنا كان عالي، انا اللي قصرتو حيت دقت بيا قبل ما يقصر. طلبت نانا باش تحنا ونطلع انا فوق ظهرها ونطلن فوق السطح. قالت نانا مسكينه يلاه شرها با الله يسمح لي، وهداها هديه لراجلي مع دهازي. كانت مسكينتي نهار وما طال وهي كتغوت لله اللي خلقها، وكتمشي تقعد في باب الدار كتبغي تطج ويعاود يردوها، وهي مسكينتي كتقيل تغوت. كنت انا وياها بحال بحال، غير هي كانت كتغوت وانا كنت شاده الارض ومكونه. حصل تحنات نانا وطلعت انا فوق ظهرها وطليت وشفت وكون قاع ما شفت. اشنو شفتي؟ شفت راجلي وهو مرته الاولى هي راكبه على العود وشد الجام وكيدور بيها وكيضحك. نهار حطيت رجليا في هذا الدار عمر ديك الضحكه ما شتا على وجهه. تما فهمت وعرفت بلي الرجال ما كيبغيوش المراه اللي كتعطر في جليلها والمسيهيمه شويه ديال الهم. الراجل كيبغي المراه الزعيمه الحمقة اللي كتضحكوا وكتخلعوا. تخلعوا؟ اي انتي دايره بحال خبيز تربي في طبقه. تبقايش تبداي تعاودي في الهضره فهمتيني، وغير حاله فمك. رجاله بنيتي قنص قصيف كيلقاو الحيط الحاضر كيعفطوا عليه وعينيهم في الصور العالي. الرجال كيبغيو اللي يخلعوهم. انا قصيره هي بقات في طوله وتجريده طويله غير هبيله. هما القصيره كيقولوا حكمه او لفتنه. قولي ليا اين وحده فيهم انتي؟ سميتك الكاملة. انتي سميتك كنزة. شحال في عمرك؟ 6 سنين. ولدي عنده 5 سنين. كنزة تكلمي لنا.
الزرانة ما يقلبوا علي الناس ونجي موسدار. علاش كتبها البنت وتقول لها عندك ولد؟ عندي ولد. اسمع بنت ناس، ما اختاريتك من دول البنات ماشي حين زينة ولا مليحة. حين الحاجة قالت لي باللي بنت الدور الكبيرة جورة تعلقها في خيط وخا تكون خنفوسة على سقف حيط. أنا قال لي ولد قاع ما تعمروا لي عينيا، سدينا بابا هاد العين اللي غد لنا. قالوا لي هبيلة وخا تعلق في الجرة وفي حيوط. قلنا ما فيها بس كلها وفين كيلقى راحته. ما تدخلي لهاد الدار وتبداي تكذبي على البنت وتقول لها راه عندك ولد، هادشي اللي ما نسمحش به. انت ولدك مات فهمتي، مات وبقى لها ليا. ما تمشيش وتخليني من بكره نهضر معاك. لا لا ولدي الشيطان قلت لساعة أخرى. واه بدي عقلك بعقل الصبيان وكنزة راه غير جيبيها فم وقول. عندك الحق الحاجة، تسحر مع الدراري تصبح فطر. الرجال ما كيعرفوش كيت المرأة اللي ترزت فولها، وخا يكون غير كوميشة بين يديها وراه ما حاسب المزود غير اللي مخبوط بيه. الله يهديكم على عقلكم، الله يهديكم. واحد النهار حنوا عليا وخلوني نخرج نشم شوية الهواء ديال البحر مع فطومة قدامها قدام الربح عليا. لا راه ما خصش يشوفونا هنايا، راه ما مزيانش. معها شفتو، شفتو ولدي اللي داو ليا، كنت نفرزو من وسط قبيلة قليول ومعزول بحالي. لالا ويلا على لالا. نسيت الدنيا وما فيها، صغارت الدنيا وتجمعت كلها في ولدي، وكبرت في عينيا بشوفة دولتي. ايوا المكتوب حنا كندوزو. ايوا الله يعوض محبتها صبر. يا ربي امين يا ربي امين. سير فيك انت. ها تجليت ولي معلق عليه في السماء يطيح في البير. لا الحاجة سيدي اسماعيل قريب يدخل، هنديها تغسل وتبدل حوايجها بحال حتى حاجه ما وقعت. بلاتي انت يا سيري رزمي في بيتك وقبلي رجلك بالتبسيمه. الله ينسى داكشي ديال الصباح وما هاد الخلعه والفقسه ديال العشيه، غادي نكمدوها في قلبنا بحال حتى شي حاجه ما جرات. ولكن اخر مره تخرجي بوحدك. ايوا فطومه مشات معاها. ايوا وصيتها تبقى معاها بحال ظلها.
غير لالا الله يهديها، دارت داك الشيء اللي في راسها وشدت الطريقه بوحدها. ما كاين باس، غير يمكن قنطات في الحبسه في الدار، هذاك الشيء علاش خرجت تشم شويه ديال الهواء. راس طاح جري فيه، طرع فيه الغنم ودردك فيه الخيوله، جري كيما بغيتي، ما كاينش اللي يهضر معاك. انت غريبه في هذه الارض، ما عرفنا الوقتاش تجيب، وهذوك فيران الدقيق ديال الفرنسيس غرقانين علينا، وعلاش نديرو لهم فين غسلوا يديهم؟ عندها الصح لالا الحاجه، كيف قالوا مالي العقل، الا شفتي الجرانه عرف باللي الحنش قاني في شي موضع قريب. زمي سيري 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 دركي وجهك وجهي الحمام لالا، سيري سيري تحيتي الفتان. لالا الحجه سيدي اسماعيل راه قريب يجي، انا نديها باش تغسل وتبدل. واخا زيدي يا بنتي زيدي تركي. الله ينجيك من الحاجبة إلى طلات ومسكت إلى دوات. مع نبوري لبست إزاري وقصدت دار ولدي، قلبت على السبة باش نشوفه، وانا نقول نمشي نعزيهم في شي حد مات ليهم. سلالة زول اللي راه هيدو راه مقلوبة، ولا اني ربي ليه سباب اخرين كانت لهيدو راه مقلوبة فيا. من ايلا تقلبات لهيدو راه قدام الباب كيفهم الفهم باللي العزو سالة. مشيت للموضع اللي شفت فيه ولدي وجلست فوق الرملة اللي هزاته، كنت معاه. بنعرف انت فين كنتي، قول لي فين كنتي، فين خوشتي كيسا كتطحي في السلاقي بوحدك؟ ها ما عندناش عيات اللي خرجوا، فين في الطومه مالا تعطلات؟ راه مشات تسخن الماء وتجيب فيديو باش تكمل لك هبيله. سدي فمك انت، هي الهبيله واش حرم الواحد يشم شويه ديال الهواء؟ ها ولا حلال عليا وحرم على غيري؟ ملي تكون نيا غابره وتدق السكات ديك الساعه شوفي شكون اللي يفرز لك الحلال من الحرام. والله والله لا تحركات الشجره كون مصات الريح. سدي فمك لا يسمعك شي حد، راه ما كاين اللي صايت ليه الريح قدك انت في هذاك الخنشوش. ايه هاد الخنشوش دات عليه السكوتي والرقراق، وعرف باللي السكوتي ساكت على دقته والرقراق هو اللي غادي يسرسر بحالي. انا الواحد كاع ما يخاف مني، خوفي من اللي يسبق لك الضحكه في الشفايف والقلب عايف. سيري سيري شوفي لي مال هذيك تعطلات قدام البرمه. سيري تاني مش نعطي وجهي العافيه. ويلي ما قلت لك هذه حاطه ودنيك والعافيه شعل في من ودنيك ومن كفاك. سيري سيري درق عليا وجهك غبري. جاوبيني من كنت دوي معاك شوفي فيا. دقت الا دقتي طلعي تسطح ولا خرجي للعرسه درت كيفها كيما بغيتي، ما يحط عليك حد عينه ما يقلع لك الحياه. حد ما قلع لي الحياه، كانت زنقه خاويه. ياك بعدا كانت زنقه خاويه، ومرات الحاج اسماعيل خارجه بوحدها كتطيح في الزناقي. اسمعي يا هذيك المراه، انا راه تزوجت مراه رجليها بحال الوتاد، ماشي خفوا دفوا يديوها الناس ويجيبوها بدو واحد الخيام. ياك دايره نكامل حد ما عرف شكون انا، كلها مدي فهم. اسكتي، واش انا نقول لك كلمه تردي عليا بعشره؟ اللي قلت انا في الدار ولي يكون، ما بقى خروج من اليوم ما بقى دروج. انت راكي مجوجه براجل وراجل حجرته ثقيله في هاد البلاد. حتى انا بحجرته ثقيله في البلاد، وحجرته با يدير منها سور وحيط ومازال الخير يشيط. واش غتليني باك ولا
اسمعي هاد المرأة. المرأة عندها سمية وانا ماشي هنا بعلي لك بحتى نبقى نهار وما طال وانا حجمه منشره جمع الحيوط نطلع على زناقي الخاويه. انا حره من نهار عقلت على راسي وانا حره ما غاجي شيء عبد يلبسني ويزوقني واحد في قفص يتباهى بيا قدام العباد بحال القرد المبند. شكون اللي غيتباهى بك يا شبرمتي دوزي مع الطرف جليلك ما نعرفك مشيتي ولا جيتي مع الطرف هاد الشراوط اللي مكفلني بهم حتى وليت بحال البصله من الفرز وجعها من قفاها. كون كان نفس عند البصله كون كاع ما تخشي راسها في التراب. اي والله يخلف على بالي خشى لي راسي في التراب. غتسكتي ولا لا غتسكتي وخليها مدفونه في التراب اش حقك عليها. زمي فمك زمي فمك وعيدي عليا هاد الجليل هادو دايره بحال شي طلابه. سيدي لا لا انا جبت لها لا باش تدفي رجليها. حير سير سدي الباب سيري خاب شويه عليك هاد انت خاب شويه عليك انت هي جدك على هاد القرح تمشط ليه راسو. الله يهديك يا بنتي اش انت فين عطلق القصريه زيدي تغيب قدام وتحلى فما كتحسبي لي عجول الاخرى زيدي خلاص. شنو يا جولة انا لقيتهم بعدا راهم ولاو غاليين حتى في الحلمه. شدي حجه الله يرضي عليك يا ولدي كنت مرضي كون ما ندل على خر يامي نوايا وليدي الله ينجيك من الدل والتبهديله. عرفتي اللي شافك هكا غادي يقول هذا غير غرير ولا ولد صغير عمرو ما دخل سوق الهم. ها انت قلتيها سوق الهم ودخلت له برجلي ما غصبني عليه حد باغي نشوفو كان الحجه تقيش دوري الموس في الجرح عارفين باهشان ومرشان ولكن راه البنت مفضيه مساليه دايره لطيف بحال جبح النحل الا ما جاك منه العسل يجيك منه العضان والشكل مبند. ولي بغى العسل كيصبر القرص النحل تما بقينا حملنا عسل ما بقينا قبلناه. انت يا حاجه ما درتيش فيها ما يصلح واه ما فقهتيها ما وعيتيها خليها داخله خارجه بحال ما كاينش الراجل في الدار. الا بانت المعنى لا فايده في التحكار. الحاجه انت عارفه المراه اللي طوف ما تغزل صوف انا اش بغيت منها تكون بحال انت تكون طايعه ومحصنه وثابته هادشي اللي بغيت صافي صافي ياك باش تضربوا بها العتوب وتجفوا بها الارض. البنت كيف رباها باها قبلها ولا خليها ياك انت قاضي الغرض في باها. واش قربك البنتو كيفاش اش قربني البنتو وانا اللي عريس جديد كي لها الجال المنكوس غير غادي وحد الراس كنفتل في الهم ونغزل. واش دابا بغيتيني ندير لك انا يا البنت خاطرها نفرك ها وحتى انت راك بخبيستك داير بحال الفران ديال الحومه غير غادي وتبخ في العافيه. المراه يا الحماق دايره بحال الطمره مسح وكول ما كتبوش الغوات وتخنزير على الشاده والفاده. حل حل شويه البشره وديك العقده وتبسم. الحاجه هي كنت ظريف مع شماياك الله يرحمها. الا شفتي جوج مطولين عرفت الدرك على واحد كنتي قاصح معاها وكانت هي مسكينه كتكمد في قلبها وتصبر. انا بعدا كنت كنشوفها ديما مبسمه دفع عليها كبير ودير عليها سيد الدار ويا مسكين انت كانت تتحزر وتراري وكتطلب الرضا وراحت البال ورا بقات مسكين انت كترد لقلبها حتى الدم والامانه امانته. الله يرحمها امين. كل ما كان في شمام ضرفه داز لهاد الفوله هادي عناد وقبحها. اوليدي المراه دايره بحال الخيال الا هربتي منه كيتبعك ويلا تبعتيه كيهرب منك. همدرة واش بدات كتحن شويه ولا والو كاع بس ما تحن وهي ما تحن. الديك مين كيجيو هاد الوان كيجيو فارس الديك شنو عرفتي
كنت كتعاود امي لالا الله يرحمها باللي جيت نهار بغا يتزوج بالغزاله تخلف مني السبع الضبع وقبيلتي ديالها وقالوا له هاد الجواج هو اللي عمره ما يكون كل عمرك شتي شي جبتي تزوج بغزاله وثاني كتغادر خلق الديك وهز الرحال وخلى الغاب وقال لهم هاد الجواج هو اللي ما رجع عليه ودار العرس ونهار العرس صبات شطخت من السما وطلعت الشميشه الفضوليه وقالت لهم هاد العرس هو اللي ما نفلت كيفاش الغمامه دخلتها مدنيا وانا في دار غسلون بابا على عينيا ماما هنيه لبست الشميشه وشتي وقفات منهم وخرجوا بدي بيعود وهما بجليلهم يموجوا فينا وقفت نشتيوا هو هذاك الزرق فينا وقفت الشميشة هو هذاك الحمر كيفاش تديروا كيفاش تيشطفوا كيهزوا جليلهم وكيلوحوا بهم حلاكة وكيدوروا يلا دوري كل شي زين كانوا اللوان ضايرين بينا صافي صافي اسمحي لي احنا سالينا كملنا انت عارف تكمل مشاري فين درتي لي القابي فين زاري اش بغيتيهم بغيت نخرج انا نسالي لك ارتاحي وغدا انا نخرج معك صافي انا غنمشي عندنا نقولها لا باش تحبسها كيسي فين غاديه يبغي يخرج يخرج على ما انا صغيره كترد اصبعها تذكر كتقلب على شي حاجه العصا اللي تخليها عظيمتها وتربيها حرام عليك حرام عليك اختي الضاويه مسكينه هذه ايه مسكينه مصيبة تديهم ما ترجعهم اش بغوا عندنا هاد الكنس القصيف الله يا حبيب الله ركبوا فينا الخلعة في الركابي الله يخلف عليك اختي الله يخلف عليك شتينا الخلعة راك تطيح لي الماء في الركابي ما كباقيش نعرف القبلة فين كاينه ما كنعرفوش نمشي ولا فين نصد
مشاو ياك؟ لا لا محال، مازال ما مشاوش. انا كنت اختي بغيت نمشي نتقدى غير شي حوايج، الساعه بغيت ليهم ضربه ما باقيش كاع، بغيت نتقدى بلاش. وانت فيك انتي غاديه؟ انا غير ضقت شويه وقلت نحرك رجلي. على هاد الكاس القصيف خلونا فين نتحركوا؟ جابك لي الله بحال القدره تقتين. ربي هو اللي كيلاقي وكيفرق، خص غير يجي الوقت. انا مالكه مرت الحاج الطاهر، راجلك يبيع الدقيق، انتيا من هنايا؟ لا لا، انا جابني لهنا غير الرزق والمكتب. والله يخلف عليك اختي، نتشاركوا الطعام تمشي معايا للطنش بوشي كويس تاعتاي، نتشاركوا الطعام حيت انا ما بقيت كنخرج ما بقيت كندرج. امي الله ماتت لي الله يرحمها. الله يرزقكم الصبر. امين. كنا غادي نمشيو، الله يخرجنا من ضل العيب بلا عيب، راه هجموا عليا الناس حتى ما بقيتش عرفت نحك راسي، والمرة اللي كانت كتعاونني مشات حالاتها، ما بقيت عارف راجل فين رد راسي، واش الولد ولا كنت بحال المسحوره. كل شيء تمسح غبر، بقى غير ولدي وعقيده الطيع. ما عرفت هادو دابا واش مشاو ولا باقي غادي يرجعوا؟ يكونوا مشاو. مشاو الله يجعل منى هنا يحفظك ويوقف معك ويفكك كما فكيتين. يلا نمشيو. نمشيو يلا. جيتي ولا منيمتها؟ يلا جيتي. ايوا على سلامتك، الله يجعلها عتبه مباركه مسعوده. غادي ان شاء الله تدوكي فيها لوتان وغادي تقولي هذه هي البلاد. ها ومن اليوم غادي تحطي عليا الراس، انا هي اختك مالكه، ما تهزيش لها. الله يخلف عليك. عندك ولاد اخرين؟ لا، رزقني الله غير بهاد بوراس هذا من بعد العذاب. رزقني شايب ولاد اخرين. شربيت شحال في عمره وسلامته؟ عنده 5 سنين. العمر دغيا كيدوس، تقولي غير البارح. الوقت دغيا كيدوس. دراري تيعمرو على الواحد بصح، كيعمرو على الواحد وكيفتنوا الواحد، والرجال عزيزين عليهم الولاد، الا لقاو المرا اللي ما كتولدش كيهزوها ويطلقوها بحال شويه ديال الهم. واللي ما عرفوش الرجال الله يهديهم، هما المهمه راه هي اللي كتربي ماشي هي اللي كتولد. وريني ما عندنا ما نديرو، قال لك رضا الله من رضا الراجل. الله يرحم عليها مهمتي، الله يرحمها مسكينة. قلت لك المرأة المرضية هي اللي كتشوف وجهها في عين رجلها، والمرأة المسخوطة هي اللي كتشوف وجهها في المرايا. إوا شربياتي. لكن الراجل مسخوط؟ الراجل ديما كيبقى راجل، ما كيتلامش. العيب والعار كيجي على المرأة، المرأة الخفيفة اللي كتبنت في السطح وكتقول لك أنا حادقة كان غربل، والهبيله اللي غربلاتو كيجي البرد كيديه. المراه الحادقه هي اللي كدير كل شيء باش كتربط راجلها، ما كيقصد حتى شي وحده اخرى. يا في السلامه شحاتك ما بس بكيش كيش. ولدي كيبكي وانا كنبكي معاه، كنت فوق جمره شعله وبغيت غير نعنقو. هو هذا كما اتفقت انا وياك، غتبداي تجهدي من الصباح للصباح، غادي تعاونيني في شقه الدار وتقابلي لي الدري، وداك الشيء اللي قسم الله غادي نعطيه لك. واخا الله يخلف عليك، الله يجيبنا في الصواب. يا ربي امين. ايوا تنسي بالخير. الله يخليك على خير. بسلام. بسلام. انا تفكرت مويتي الله يرحمها ملي قالت لي الا حجرتك تكركبات غير خليها حتى توقف.
عارف بلي خرجت؟ لا، الحاجة كتبت عليه وقالت لي بلي شدك الروح من الشتا ديال البارح ونعسها في بيتك. ولا لا لا صاحبي، ما تسناي هنا عافاك تسناي. لا لا، ما كدير على صداع. شكون اللي عنده؟ والله أعلم. لا لا الله أعلم. إن شاء الله السلعة أخرى بعد يومين إن شاء الله. شوية لبس؟ الحمد لله. شتي الخفة والتنقاس في البرتين كيوصلوا مولاهم؟ شتك مكونة ضربتهم؟ شافك بحال هكا يقول غادري ويشا ما تحركش الدجاج على بيضها. الحاجة قالت لي بلي أنا اللي معبس وكان بخل عافية بحرف الرار الحومة. واش أنا قبيح؟ خاطرك ضيقة بحال عين ليبرا. يمكن عين ليبرا ضيقة ولا عينيك تكسي الناس وهي عريانة. اش مفضل عندنا في برا عريانة وهي كتكسي الناس بحالها بحال خرصة الباب محسوبة على الدار وبيتها في الزنقة. خرصة الباب بيتها في الزنقة. الحاج العشاء موجود. بنتي شوفي يا بنتي، انا بحال امك، الهم والخلاعي ما ناقصيناش. ماشي هم شريناه وهم ولدناه وهم زاد معطرك ما لقيناه. بنتي الا تلفات نوريها ونفقها ونرجعها للطريق. اش عند المراه من غير راجلها يصونها ويعزها؟ صوني وعزيه وكبري بيه. الصغرى بنتي ما كيدومش، والزين اللي عطاك اليوم غدا يقلع عليك. اه بنيتي كو كان الزين يدوم كل البرمه ما تعمر حموم. حزر وراري ولا بغات دير القمر في النار؟ قالت لي فيها الدوخه وتبوريشه ومعتها مقلوبه عليه. ياك ما كتوهم منين جاها؟ قولي يا نانا يلا جات وبغيتيها دير الاولاد وتريكها. على غير اجيو ديال الاولاد. والله ما كانت لا لا ومالي وقاده. صافي صافي واه، ياك ما مريضه فاينا عليها حتى طاحت. هو بانت لي شويه صفراء يا اختي. هي منين جات لها الدار وهي صفراء وهرب ليها اللون؟ سدي فمك شويه. واش عباد الله انتي دايره بحال البغل؟ ويلي الله ينعس الشيطان. جيتي قدامه يعضك مشيتي وراه يركلك. ايه جده راه ما يقول لها حد علاش سرقتي الدقيق واخا يكون طايح على خدودها. ولا الضاويه لا وراها مريضه بصح. فسولتها واش جبلك صباح الفطور؟ قالت لي ما تفيقينيش ما تجيش لجهتي وبغات ترتاح وما يصدعها حتى شي حد. هاد العروسه هادي دايزال فشوش ومكتره العصير تاع البنت. اشي شميتو شي ريحه؟ ايوا شتي وسيري قابلي بعدا غير حريرتك وانتي دايره بحال الخياطه الحمقى في المقص في الحلقه. يا كلنا انا اللي جاي مسح فيا يدي. ها سعدي سعد دفه ديال الحمام اللي داخل يركل واللي خارج يركل. ولي ولي راه هادي الحريره خليتها تحرق. هادي خلاص علي يا حيدي انتي. نانا اشنو غدير بالعشاء؟ نغدو ليها عندك ما تجيش غدا. الله يخلف عليك الله يقوي الخير. ان شاء الله خليتك على خير. سلام سيد الحاج. على سلامتك. هذه هي المرأة اللي عاودت لك عليها اللي كتجي تعاوني بحال رحمة سيدي ربي. مزيان يلا خذ.
البرد ديالها ثاني ورا مكونه في بيتها ياك ما كتحب والله يعلم نيشت هذاك الحب ديال الشرب راه صعيب بزاف انا اللي كان عافنا لنا راه العافيه تحت الرماد ويلي والله يعلم اشوف لي ويلا تبغي نبشر ايه طلعت بالضحك انا شنو يعني تعاونكم حاشا لنا انت راكي عيانه قصيرك ارتاحي لا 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 حسيت براسي شويه لاباس ايوا واش خاصك يا القنا خاصني السواك والحنه ويلا لا نمشي نلعب معاهم ماشي كيلعبوا بنيتي كيشطفوا على الزربيه نمشي حتى انا نشطف معاهم على حتى انت عندك الغدايد وبغيت تجيبهم بالصربيه ها ادوي يلا نوض سير على لاش تبيت تبرد شوي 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 واخدنا الضو يا مالك سكتي ايوا خايفه على البرسطه سيدي اسماعيل لا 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 غير غني وبرحي شتي سيدي اسماعيل ما مساليش دابا الغنى سيدي سيدي سافك حتى ترضى سيدي سيدي سافك حتى ترضى كاملة الكاملة كاملة كاملة ملي فيقي على هذه وقت الناس ونخلي الدار تنغل وتجي جابدة عليه ايوا علاش سمحي لي اختي مالكة نعست ولدي وتقالوا عليا عينيا وتغمضوا ايوا لا ولدي انا غادي نعسو
وانتيا حدك حد شغل الدار كتسمعي بلا راه واخا يلا نوضي واخا اختي مالك ياك ما تقلقتي منها اختي مالك ما تقلقتش غير مره اخرى ما بقيش تعاودي هادشي اللي درتي يلا سيري لشغلك واخا واخا الله يخلف عليك ويحفظ لك الوليد اش خصك انا رحت ترسي في الديور خصني الثقه رحت البال خصني ولدي نخدموه مني سكتي وانت داك الولد رديتي منه شرويطه كتجفي به وقتاش ما بغيتي راكي وليتي ضحكه خليني انا وليت ضحكه خليني انا بغيت نكون ضحكه الا كتخال كل حدا ولدي ولا نقول شم ريحته وخليني نكون ضحكه ها ولدك مات مات قلت لك مات الدم والعمى ماتوا بعضيين الكفة ديال الخضرة هي الاخرى ما نقدروش نحسوها جينا طامعين فيكم تعاونونا الله يخلف عليكم ان شاء الله مساء الخير الحاج مساء الخير ولدي ياك لاباس والو باس فرت دركنا شي شويه وخصنا السلعه الله يا ولدي اين السلعه في هذا الوقت الخايبه وهذوك الحريمين غير قانين علينا كيف المرينه ما شافوا وجه شافوا كفايه هادشي اللي قلت لهم الحاج ولكن راس العخصهم من هنا يوم ولا يومين هادشي لا تعطلو باش شوفي كيفاش ديري الحاجه راه بحال وجوهكم اللي كيخليونا متيقنين بلي ما كنضربوش في الخوا احسن عوانكم ايوا نشوفو كيف نديرو ان شاء الله ما يكون غير الخير الحاج غنمشي الدري كيتسناو الخبار ما يكون الخمسه الحاج شكي حاجه ما بغيت نسمع لها مالك بخاطرك ولا ما لقيتي ما تحكم غير البنت محشومه عليك وصلتيها بالعار ما عرفتيها مظلومه ما قلتي راه غير خشيمه ولا محقوره الحاجه راه بعيني شفتها دخلت خرج منها راجل ايوا سول شاور تحقق
والشيطان راه ما كيغلبو غير اللي كيشاور ولا ما كتغاف غير تحقر. ايوا اسمع نقول لك، هذا الدال فاهيم، راك تفلتي في حريرتك وبصمتي عارك وبرحتي بيه في القبيله. الحاجه انت ما بيكش تهرس الخابيه ولا شوهتها في القبيله. انا راه باقي فيا وحارقني في قلبي وقبحتها وزيدها بتخرج عيني. واشنو قالت لك ملي تهمتي يا بطيلة؟ الحاجه انا ما تهمشاش بطيلة. تهمتي يا بطيلة ومنها دخلت لها الدار وانت كتقلب لي على السبه. اشنو قالت لي؟ قالت لك تمشي تشوف ولدها، قالت تمشي تعاون مولات الدار باش تلقى السبه تشوف بها ولدها. واش هي هبيله ولا كيتصحاب؟ انا مازال كنرضع صبعي. ولدها؟ اين ولد؟ ولدها اللي مات. هادشي اللي عطاتني بغرفتي الحاجه. مره هبيله كتسرى في الزناقي وتدخل ديور الرجال وانا خصني نسكت ونجاور. ياك مات قولها ليها. قالت لك هذاك ولدي وما يحيدها لا الفيم لا حكيم، ولكن داك التحرميات وداك تبهله وسرق العواد غادي نحيدهم ليها. الا ما رباهاش با انا غادي نعاود ليها الترابي وغادي تبقى في هاد الدار. والله لا خرجت ولا شمت الريحه ديال الزنقه، غادي تبقى تما حتى تربى وتقول ولدي الله يرحمه وانا هبيله. اسمعي الله يهديك. الله يخليك الحاجه. شكون؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. كاين شي راجل نتكلموا معاه؟ لا لا سيدي، راجلي ما كاين، مشى للحانوت، ما غادي يجي حتى يقرب يدوي العشاء. شكون اللي بغاه؟ ما ديرهاش مني قلت صوابه. لا لا، واش انت عايشه في الدار؟ هي سيدي راه داري هادي. كتجي عندك شي مرات تشقى عندك؟ قلي ولا وسميتها الكامله. اياه الله يخلف عليها، كتجي تعاوني مسكينه في الشقه، وحتى انا كنعطيها داكشي اللي قسم الله، غير هو راه ما بانت لا البح لا اليوم. ياك ما تكون مريضه. ايه مريضه، واحد المرة سميتو الحماق والهبال. هذيك السيده لاله راه ساكنه عندنا وما ناقصها خير باش مشي ترس في الديور. ايوا سيدي بيناتكم. ما باقي تحلي لها بابك ولا تفوت عتب دارك. هذيك السيده راه هبيله، داك الولد اللي عندك راه كيتصحاب ولدها اللي مات لها شحال هادي. عاودني منك ولا غادي يكون عندي كلام اخر مع مول الدار. وصدر الله يحضر السلامة اللي يطيح لينا باطل. السلام عليكم. وين على ولدي؟ أنظرة شوية. الحمد لله. إيوا الحمد لله. نعينا بنيتي صعيبة، الله يجينا منها. كتبع الطبق وما كتفلتي اللي زهق. بشني بالحق الحمد لله على لطف الله. يومين ديال الحبسة سيبات ما كاين، منها نيت ارتحتي شوية وما صدعك حد. ياك ارتحيتي؟ ارتحيت الله يخلف عليكم. إيوا الحمد لله. ولدي سيدي اسماعيل غير هوبيه متبسمه كتاكل ليا بحوايجو، ولكن بنفسه ونفسو حاره العياذ بالله. ولكن بيني وبينك الراجل بلا نفس راه بحال الدرقه بلا كرموس. وحتى انت بخبيستك عليتي صوتك عليه وعصيتي كلامه، داكشي باش غضبوه طار. ولكن قلبو بيض بحال الحليب. صافا الحاجة هادي وتوبة، ما نبقى نطلع النفس ما نبقى نرد الهضرة. أنا درت داكشي اللي قال لي راسي والشيطان غرى صور لي ولدي في ديك الدار. الله يهديك الله يهديك أبنتي. ولدك مشى عند الله فين مشيو كاملين، ومتبقيش تخرفي وتخيلي حتى تنفري راجلك منك ويقول هادي غير مرا هبيلة وما عندها عقل. أبنيتي الجمرة راه ما كتحرقي موضعها، ايوا تبقايش كتقدي في العافيه اللي تحرقك وتقلبي على اللي يطفيها. صافي صافي الحاجه والله الا درت عقلي. صافي ما نبقاش نهز العين ما نخطي الخطوه غير لاد ليا الحاج. انا غير هبيله، حتى راجلي الاولاني اللي فقهني ويعلمني اش ندير ما شفتو غير جوج المرات قدامو الامانه امانته. انا غشيمه وخاطيني الفهمه، ما نسمع كلام الوالده الله يرحمها ملي قالت لي الحجره المكركبه ما تربي ربيح. ايوا كان بغيك الله يرضى عليك. الحاجه الله يرحم بها الوالدين، انا ضقت وقلبي بغى يخرج من الموضوع، واخا تحلوا لي الباب واخا تخرجوني من هنا انا غير غشيمه وتندير داكشي اللي قال لي راسي تنولي نحصد في الندامه. انا نبقى غير حداك ما نخرج ما نضرش، غير خرجوني من هنا الله يرحم بها الوالدين. ايوا صافي صافي، شتي هاد الرجال
الله يعطينا البركة عمر غير كيقدموا. عرفتاش غادي ديري؟ غادي تحزمي وتشمري وردي ليا ديك التبسيمة وفت لي داك الشعر حيت ولدي عزيز عليه الشعر الطويل. اش درنا بالشعر الطويل والعقل قصير الحش؟ ما قصير والو غير الشيطان اللي ما عنده شغل. الله ينعلو ويخزي. الله ينعلو ويخزي. اللي شافها هكا يقول خبز ربي في طبقه ويا عافية متفونة بتحت التراب. نورت الدفلة زينة عروقها مرين. خصني بنور الحاجة باغي غير التقار. العيالات هكا كدار لهم الله وكل ما كانوا الحناش كاع ما يكونوا عساوة وكل ما كانت هي هكاك كاع ما تديها فانتا. ايوا تفرق على البنت ياك دارت عقلها ودخلت لخشاها. ايوا صلي على النبي. اللهم صل عليك رسول الله. كاع ما قلتي لي اش غادي نديرو مع ديك السلعه اللي كيتسناو دوك الناس. عييت على الحاجه عييت ما نقلب على شي طريق باش نوصل لهم ديك الامانه ولكن الله غالب. اش نقول لك علاش ما نصيفطو شي حد ما عندنا من الدار؟ شكون هذا في الدار عندنا اللي غادي يقدر يهز السلاح ويطلع به حتى راس الحجر ولا ما يشدو؟ مشي انا هي ندير راسي حامله ونهز داك الشيء علاش قديت في حزامي. هناك الله الحاج تحت ما يقدر يهضر معايا. الا العقيل نسى وما بقى يعقل راه شي بوتك ماش ما ينسى ما يغفل. بغات دير لنا فيها راه ولا وتموراه شنو الشيب؟ واسمع سيدي نقول لك شتي هذيك سميتها بعدا الله يفكرنا في الشهاده راه مذكوره في القران راه حملت وهي عندها 90 عام ولا 100 عام. ها الحاجة خلينا من القران ومعجزات القران دابا راه خصنا غير شي واحد اللي وصلنا الامانه لمواليها. ايوا نصيفطو في الطومة. شكون في الطومة؟ في الطومة ديالنا في الطومة المرعوده. ها الحاجة واش تي هذيك راه واخا يفوتوها راه يتبرح عليهم. كل فرانسيس الكلاب راه ولاو عارفين الناس كامل اللي عندي هنا في الدار. انا نمشي. فين غتمشي؟ انا نمشي ندي سلاح الرجال. انا ما كيعرفني حتى شي حد واخا يشوفوني حامله ما غيشك فيا حد. واش عرفتي اش غديري ولا غير كتهضري؟ ها غادي تهزي السلاح وغادي تديه للرجال في راس الحجر وعندك يمشي يقبطوك الفرنسيس او اللي يسولك شي واحد منهم. واخا مشي انا غلط مشي فوق الشوك فوق العافيه الى يسمح لي يا سيد الحاج. انا نوصل الامانه المضاعه ولا وصل عند الرجال من الخير ولا شدوني الفرنسيس راه موت فكيتي منه. الله يجزيك سيد الحاج. ايوا بالشريش وصلي على النبي أنا جاية. ما كان غرضي لا في سلاح ولا هم يحزنون. كنت كنقلب غير على السبه باش نشوف ولدي.
جبتي الامانه؟ اين امانه؟ هذه كرش كل دايره؟ ها كرشي. انت من طلحه السمائي؟ ايه. نتوما هما اللي فرس الحجر؟ ايه جبتي الامانه؟ جبتها نعطيها لك انا؟ ايه تلقيني سير براسك. بلغي سلام مني الدار، سلمي على الحاج حاجة بزاف وقول لهم الله يخلف عليهم. دوزي من قريب لك. مليكة اختي مليكة انا الكاملة. سولي على مليكة بانت لي خارجة يا ولدها هزة واحد رزمة يمكن مشات الحمام. اللي كتنكس وانت سعدك على قدك تلقك مصيبه وتشدك خطيه. انت كامله ولا تخيلت؟ الله يشافي. قربي هدايا. الله يخليني في موضعي باش ما نضيقش عليك النفس. عفا بنتي لا تقلقيش عليا. كثيرة مع دوك الناس ديالك. الحمد لله انا عزيز عليك.
دابا. عمرك ما ضحكتي في وجهي حتى اللقاء قطعتي عليا. غير ما كاين ما يتقال. اسكت حسن. اسمحي لي يا بنتي. اسمحي لي. الله يسمح لينا كاملين. نخليك ترتاح. كاملة. ولدك ما ماتش. أنا اللي هزيته نهار تسعد وعطيته راحة المرة ما عندهاش الأولاد. كون بقى معاك كون حتى شي واحد ما غادي يقبل يتزوج بيك. بغيتك تعيشي هانية. الولد غادي يسد فوشك البيبان. زوجتك بالحاس اسماعيل حتى عرفت ولدك في ديك البلاد. قلت نخليك قريب عليه واخا غير نكفر على الذنب اللي درت في حقك. عفا بنتي سمحي لي. سمحي لي. اسمح لك. واش انت غتبقى غادي يجي بحال تلو لازم نقلق وطالع مشنق؟ حاجه خليني عليك راه اللي فيا كفيني. شي اللي فيا راه ماشي خليني مشنق. ايوا على الشيطان وجلس وتبت مع راسك. المره غترجع غترجع. يا قالوا كتخرج بكري صيفطنا ليها اللي يجيبها القريح كيصفر. واش انت بيك المره اللي ما رجعتش للدار اولا بيك الحصيصه اللي خلى لها با اللي ما تعد ما تحصى؟ الحاجه علاش هاد العيب باز؟ ايوا العيب والعار انت اللي سبقتيهم. انت الا نسيتيهم هي راه ما نساتش. هذيك راه مراتي وانا راجلها. الا ما جاتنيش النفس عليها على من غتجيني؟ ما قلتي عيب. ولكن اوليدي قبل ما تحفر الساس وتبني وتعلي خمم. لوقي دار ما كتشعل حتى كتحرق راسها. هذه الحاجه انا خليوني غير في الظلام خاصني بوقيت نشعلو. ايوا الله يعطينا بركتكم الرجال. النطو قلت الصيد بحال المش البصير. الحاجة صافي قيني عليك الله يخليك. الحاجة اقسم لك يمينة والله ما محتاج لا الفلوسة لا الرزقة. انا بغيتها غير ترجع للدار ونعمر بها عينيها ونتهلا فيها. واش راه هادشي علاش ما كنبغيش نهضر معاك في هادشي كتبقي تضحكي عليا؟ كنبغيك يا في الحقيقة انا غادي نضحك عليك ولكن غادي نفرح ليك حيت انا ما ربيتش الولد الطماع اللي يدي عامر وعينيه في الد الاخرين. دابا انا بغيت غير ترجع للدار وتسمح ليا. مسكينه راه مات لها با دابا راه بوحده وحنا شويه حكرنا عليها هنا. لا وليدي انا ما حكرت على حد. طلب انت الله يسمح ليك وطلبوا نيت باش تجي مهدوده بموت باها ودير حتى هي عقلها. ورا درت عقلها ووصلت الامانه لمولاها. المخير في الرجال ما يديرهاش. ايوا انت قلتيها المخير في الرجال. شتا وليدي داك مخير في الرجال رباتو مرا وكبراتو مرا. وليدي مليكه مليكه حلي الباب الكاميرا بلا ما تشوف هنا مع الجيران. سالي الله يهديك اجعل دارك. عطيني ولدي راجلك ما حلفني قال لي ما تدخليش ما تدخلش لداري. عطيني انا ما قد على صداع. سالي حجي بقدام الله يهديك حجي بقدام ما اجعل دارك حجي بقدام يا بنتي الله يهديك اجي اجي في الغادي واش تتسبتي اجي لهنا. شوفي الا مشى لك ولدك ما تجروش على ولاد الناس. هذاك راه ولدي فين غاشكا فين واش تتسبتي شكون هو فين ولدي ولدك اجي لهنا اجي لهنا. هذاك راه ماشي ولدك ولدي انا. واش تيخصك واش خرجتك لا خرج عطيني ابتزاع. ما غنخرج من هذا تعطيني ولدي. بغيت خرج بعدا مني هذاك ولدي صدقوا لي با ولدي يا با عطى عليك. ما غنخرج من هذا تعطيني ولدي. هذاك ولدي انا زيد خرج من هنا خرج من هنا لا بس حتى تعطيني ولدي. هذاك ولدي ولدي انا هذاك ولدي اللي بغيت عطيني ابتزاع. واش بحالك عليا شي واحد واش منو بين يا كذا واخا اللي دخلت كدارو وضعت الاتساع خرج عليا زازي وضعت الاتساع اش فين هو بالكاش درت ليك. هذاك ولدي هنا ولدي هنا
الصندوق ديالو ها هو. لقيت هذا، لقيت الزيف اللي طرزت لي فاش قبل ما يتولد عندي، والله الا انا اللي طرزتوني، انا اللي طرزتوني، طرزتوني وجبتو حق الله العظيم. الله يرحم ليك الوالد اللي بغى يقولي لي يرحم لي الولد ماشي ولدك باللي غير عطاوه ليك. الله يرحم ليك الوالد هذاك ولدي انا، انا اللي تعذبت عليه وتمحنت عليه، ولدي اللي كنت عامله به ومات لي وجابتو لي امي، قالت لي عند الوليد ماتت امو، عوضني الله به خير. راجلي كاع ما فراسو بلا الولد ماشي ولد. هذاك ولدي، هذاك ميشا كبرتو بين يديها وطعتو. بعدا ولدي هذاك اختي. لا ولدي انا هذاك، ولدي ما ماتش، هذاك هو ولدي. يا حرام عليك، حسيت لي خاطري باللي شفتو جيتي. دابا غتدي هياك وراه ما خاطي غتدي ما غاديش يجي معاك، حيت ولدي انا مال فنية مع حرامك. غير سمعي ليا، الله يرحم لك الوالد انا غير سمعي ليا. شوفي انت ربيتي وتعذبتي عليه، الله يخلف عليك، غير انا بغيت نطلبك طلبيبة الله يرحم بها الوالدتي. انا بغيت غير تخلوني حداكم، بغيت غير تخلوني معاكم، انا ما بغيت لا نحرمك منه لا ندي ليك، بغيت غير نجلس حدا ربي ونكبر ونطيب لي وانا اللي نقابلو وانا اللي نرد لي البال. غير خلوني معاكم الله يرحم بها الوالدين. انا غير انا ما بغيت لا نحرمك منه لا نقول لا نجبد لك صداع مع راجلك، بغيت غير بغيت في الدنيا نكون غير حدا. شتي انا غير يبقى لي واحد الموضع في قلبي يابس وخاوي بغيت نعمرو. هذا علاش بغيت الله يرحم ليك الوالدين. انا بخيري، انا بخير، انا عندي كل شيء، ما طمع فيكم ما والو، انا نقابلو، انا رد لي البال، انا ربي غير خليني معاك الله يرحم بالوالدين. وليني انت راه مطرش وراجلك صعيب، وغادي يجي يفضح لي في الحومه ويضرب لي طلر الراجل، ما عارف الا الولد ماشي ولده. لا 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 انا ما عندي حتى راجل، انا عندي راجل واحد هو ولدي، انا فهدني عندي راجل واحد، ما عندي حتى راجل. الله يرحم لك بالوالدين لما يخلوني معاكم. أنا غيتا ماما بنتك. أنا ما عندي بنت، أنا عندي ولد. فين ولدي إدريس؟ ها ماما راه ما كاينش دريس، دريس راه مات الله يرحمه. لا لا ولدي داه لي با وعطاه للمراه وقال لي مات. ما طالعت دريس مات فاش تولد. فين اسماعيل؟ اسماعيل ما كاينش. ماما بابا مات الله يرحمه فاش كانت عندي 10 سنين، امي لالا ماتت عام من بعد. وفين كنزة؟ كنزة راه في دارها مع راجلها وولادها. شكون انتي؟ غيتا ماما، انا غيتا بنتك. عييت انا عييت، طاح عليا شي عيا كنت في العرس ديال ولدي دريس وعييت. أماما هذاك راه ماشي ولدك، وما كان حتى عرس، وماليكا وراجلها وولادها رحلوا من داك النهار اللي مشيتي عندها وقالت لك جارتها راه مشات الحمام. اختي ماليكا انا الكامله. لا ما تبقى دقه اختي، راه ما كاينين، شرح له. Thank you.
الملكة ولقيت الزيف اللي طرز لولدي قبل ما يتولد. ما تبقاش تقولي لي راه ما كاينش. كاين ولدي كاين. فين دخلت يا ماما الله يهديك؟ امتى مشيتي عندها؟ اخر مره مشيتي عندها لقيتي دارها مسدوده. راه رحلات رحلات ودات لي ولدي. هذاك ماشي ولدك. ولدك راه مات. لا انا با تسامحت معاه وقال لي انا اللي زديت لك ولدك وعطيتو للمراه وقال لي اسمحي لي. وانا سمحت ليه سمحت ليه واخا دار يا ولدي سمحت ليه. ياك مشيتي ولقيتي با سيدي ميت. أجرك الله وكسلنا من روح. دفنوا البارح مع العصر وشتي راسك مشي عنده. شكون انتي؟ بنتك. انا عييت عييت بغيت الناس كنت في العرس ديال ولدي دريس وعييت صافي بركه عليا. واخا ما مرتاحه يلا ارتاحي انا نغطيك. لا بلا ما تغطيني لا تنغوف صاف. واخا نحدك الا جاك البرد انا غنغطيك. اجي فين غادي فين مشيتي؟ انا جالسه ماما نحدك ما تحركت من بلاصتي. قصدي نعاود لك اش طرا ليا ملي كنت قدك عمري ما عاودت لك اش طرا ليا. ارتاحي دابا ماما نعسي وغدا عاودي لي شنو طرا.